ربي اللي عالم علاش ما تزوجاتش ديك الانسانه، ممكن كتعيش حسن منك انت. ممكن هذيك الانسانة اللي عندها 60 عام كاع ولا 70 عام ولا ماتت وما عمرها تزوجات ودات ديك الحسرة في قلبها، راه عندها الله، عندها الله. هذيك الكلمة التجريح هي اللي كتجرحي بها الناس، راه ربي اللي عالم بان كتخرجيها. راه كاين ناس اللي كتدخل وكدير لهم ثقبه في القلب، انت ما غاديش. انا الحمد لله، اللهم لك الحمد، انا كنامن ان انسان كيتزوج بالانسان المناسب، ما كيتزوجش باش يقولوا عليه الناس مزوج. ما عرفتش اختي شنو كي بغيت نشرح لك، ولكن ماشي اي ناس تقولي على الانسانة بايره. كاينه وحده اللي تقولي هذيك بايره غتمرض فيها 5 ايام، شي وحده تعايريها تقولي سيري هي البايره، غتشد الفراش مسكينه 5 ايام وتمرض وتقدر ما تبقاش تاكل وما يدوز لهاش، فما تديش تقلب، فما تفكر انك قلتي لها البايره. اختي هذيك الهضره التجريحيه اللي كتقولي هكا، سيري اختي احتفظي بديك الهضره. قالك الفم اللي يقول الزمر يقول التمر. قولي شي حاجة اخرى، عايري، قولي يا المشعككه، يا هادي يا هادي، لان هذيك الهضرة شي شوية dure هكا، كدر بزاف. إيه، انا ما عندك ما تصوري مني. انا الحمد لله انا عارفه، كل واحد كيعرف المقدار ديال النفس ديالو، كل واحد تيعرف المقدار ديالو. ولني هذيك الكلمة التجريحيه من الاحسن اختي بدليها بشي حاجة اخرى. الرزاق هو الله، وماشي بالضروري الرزق تيكون زواج. ممكن ربي يعطيك واحد الرزق حسن من شي وحده مزوجه. كاين اللي مزوجه راه راجلها غير طيب فيها، راه كاين مزوجات، شوفي راه كاين مزوجات راه قاتلهم الراجل بالعصا. سمعتيني اختي؟ راه كاين مزوجات راجلها قاتلها بالعصا، سمعتيني؟ قاتلها بالعصا، قاتلها بالقهره، كتبغي تسويسيدي كل صباح، كتقول لك انا كتلقاها كانت كتعيش، كانت بحال النواره، ملي كتزوج كطيح في شي نرجسي كيحقدها في الحياة ديالها، فهمتيني؟ وماشي كاع اللي ما مزوجاتش ما مزيانينش، كاين الناس ما تزوجوش. كاينه واحد الانسانة دايرة جمعيه، واحد السيدة كنتفكر غير شنو الاسم ديالها، راه شعرها قصيور، بنت الرباط هي، راه كان كيعيط لها دائما الحسن الثاني تيكرمها، ما عمرها تزوجت. دارت جمعيات، دارت ديك، كانت دارت ديك الجمعية ديال بيتي، داروا الخير اللي ما داروا حتى شي واحد. الناس اختي راه مشاو طلعوا للقمر وهزوا الراية ديال المغرب ومشاو ما عرفت فين، وانت باقا عقلك قد هكا، لا هذيك مزوجه وهذيك ما مزوجاش وهذيك راه شي شوية مزعزعه، سمعتيني؟ وزيدون حتى ملي تيبيعوا يعايروا الناس شي واحد، سيري سولي على l'âge ديالو ونوضي تعايري. راه قدي راه باقيين تيلعبوا الحجيرات وراه تيديروا الشريطه تينقزوا، وكاينين صغر مني ولدو. وسبحان الله انا كنعقل الناس اللي في الباك قراو معايا في الباك، اغلبهم خداو الباك وتزوجوا مساكن وما قدوش على ديك المسؤوليه، وفضلوا انهم يطلقوا، فضلوا انهم يطلقوا ورجعوا بالوليدات ديالهم. كيقولوا لي ملي كيتلاقاوني تيقولوا لي: مريم، اختارينا الناس الغلط، تزوجنا في واحد الصيف حيت ناضوا البنات كيتزوجوا نضنا تزوجنا، كان غيكون احسن كون مشينا قرينا. هادو صحاباتي تلاقيتهم تيقولوا لي: شوفي يا مريم، ما ديريش الغلط اللي درنا، راه جا الصيف وشنا البنات كيتزوجوا نضنا تزوجنا باي واحد غير باش نقولوا حتى حنا رحنا تزوجنا، وغلطنا ورجعنا لديورنا بالوليدات بالضحايا معانا. كيقول لك رصي وزكي حتى تعرف مع من تشارك الحياة ديالك. راه ما كنتزوجوش باش ما يبقاوش يهضروا فينا الناس، فهمتيني؟ الانسان يخدم ويقرا ويدير الحياة ديالو ويعمر شغلو، جات شي حاجة تبارك الله، ما جات شي حاجة الحمد لله واللهم لك الحمد. الله يخطيك حبيبه ساره، بارك الله فيك. شكرا لك اختي نوال. اسماء مصطفى، شكرا لك حبيبتي اسماء. ياك مسامحينا اسماء؟ ها انت يا اختي صبعي، اري صبعك حتى انت نتصالحوا، اري صبعك نتصالحوا اسماء، اري صبعك. انك شي تعطيني داك الصبع الاخر اللي كاين في اليوتيوب اصاحبتي، اري الصبع الصغير نتصالحوا، اري اختي الصبع الصغير نتصالحوا، اري اسماء اري صبعك نتصالحوا. Tu es encore jeune. Tu es trop belle. Merci زبيدة، شكرا لك بزاف، شكرا. ها؟ Thank you. اجي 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 شوفك مشاهدين، راه غادي نديرو انا وياك، وراه نبقاو نديرو انا وياك اللايفات في رمضان. واسمع، نبقاو نديرو انا وياك، الا جيت جلس، اجي نوجد انا وياك. ها انت اسمع، اي جلس هنا، جلس. ها انت شوف. ها تشوفوا على couple تعميني كي داير. الضو. ها عماني الضو. عباك. ايه. دابا انا وخالي غنبقاو نديرو فيديوهات، ها نتوما غنبقاو نديرو انا وياه اللايفات، نبقاو نديرو الشهيوات. اش بالك؟ اه، نديرو حنايا ان شاء الله. ونديرو انا وياك. الناس كيمشيو يصليو. واش حنا معنا شي كنديرو حنا خياطه؟ الشهيوات. وغنصليو، نمشيو شوف. نصليو، انت سير صلي وانا نمشي نصلي، وملي يجيبوا السجادة ديالنا تلاقاو في الدار، ما كاين غير الشهيوات وال live. ان شاء الله. صافي؟ ان شاء الله. متفقين؟ شكون اللي متفق؟ شكون اللي متفق؟ المشاهدين قالوا لي يا صحاب لهم دابا. شكون حساب؟ دابا باش حطينا الفيديو إيه. مع من البعيد تخلعتيهم، صحاب لهم دابا انت هو هذاك. ولد ما تقول له حتى شي واحد، ولد هذاك جاني جبتو قال لك نعلموا البريوات في الدار. قال كلنا هشام، كلنا هشام. كنا كنتشابهوا. كلنا هشام. شحال في عمر خالك؟ شحال في عمرك خالي؟ انا عطيوني بشحال. قال لك عطيوه، ديروا له واحد الاخر، ديروا ليه العمر تقديري، عطيو له شحال كاع، شحال يكون عنده. قولوا لي، قلنا شحال يكون عند، شحال يكون زعما 30، 35، 33، 35، 33، 30، 29. عجبته هو غير 24. صافي بارك علينا خوتي بالارقام، غيطيح ال live، يطيح ال live. نسيت جالسة تنقول لهم يكتبوا الارقام، غيطيح ال live. 40، لا هو خوتي عجباتو عجباتو. انا عجباتو. ومريم، انا وياك ما متباعدين، بيناتنا شي 5 سنين. شي 5 سنين، يكون شي 5 سنين هكا. داكشي اللي بيني وبينك. اه، شحال هو عجباتو؟ 35. عنده 35. ولد 91 انايا. هو ولد 1991. هي هذيك 2026، 35 سنه. 2026 ناقص 1991. ها انتم خوتي، وحادق وراجل وتيخدم. شنو؟ تبارك الله، 5 الصباح راه في الخدمه، حتى تيسالي الخدمة وداك الشيء. فين ما رديتي قالك ديروا الشباكيه، ديروا الشباكيه. ديروا الشباكيه، ساهله. ديروا الشباكيه. ديروا الشباكيه ونديرها، كلشي نديرها. كاك صايب اليوم بقلاوه. شنو هي؟ بقلاوه. احترمونا. عرفتي هذاك، عرفتي شنو هذيك؟ تارونا. قال لك منا غنطيبوه بالكوكوت. المشاهدين، عرفتي شنو؟ اما كاين هاد العام الدلاك انا وياك. لا لا، ما ندلكوش. علاش نديرو الدلاك؟ نديرو الشيوات. كاين واحد الشباكيه كدير بلا دلاك. نديرو شي شباكيه بلا دلاك. كاين واحد الشباكيه د الورده. نديروها. ما تبقاش تعطي الافكار ديالنا للناس يمشيو يسبقونا. لا، الورده ما يعرفوهاش. لا يعرفوا، انا كليتها واحد المرة، كليتها عند واحد السيدة في الريف. الورده. كليتها. شوف هذيك الورده، والله الا شوف، انا كليتها عند واحد السيده، واحد الريفية دارتها، كليتها في الريف. والله الا طريقه العمل ديالها. وتا هي خدمتها غير بيديها، وسبحان الله طلعت فنه. جابتها شنو كدير لها الدلاك؟ ما نعرف، لا ما دلاك لا والو، ولكن انا شفتها وتسمع كتقشقش، دايرة بحال الشيبس. هي جارية جارية. واه بحال قالت لك وحده السبوله. هي هذيك السبوله تيقولوا لها الورده. صافي، واش متفقين؟ ناري صافي. قال لك وحده السكر على حسابي. كاين الحنش. السكر واش قالب ولا كرتونة؟ واش كرتونة بالستمه ولا قالب؟ راه هي قالب السكر، الناس تيدوبوه تيديروه بالكوكوت وتيدوب. قالت لك واحد السيدة السكر على حسابها. ايوا صافي. صافي متفقين، انت فارينه على حسابي انا. فارينه؟ لا لا، ما خدموش بالفارينه، راه خصها ديال الحلوة. ايوا هي فارينه، المهم باش تجي زوينة. بعدي مصدامه جاي خدمي مع خالك فوكاي والزلجلان. شنو اخر؟ ديري فيها اللوز. الزلجلان اللي في لاله فاطمة واللوز. اللوز مطحون. تخلطيه. ايوا صافي. شنو اخر؟ ايوا صافي، هادشي اللي كاين. نزيدو شي حاجة اخرى؟ الزيادة من الارقاع. والارقاع قال لكم، والارقاع قالك غنديرو الارقاع. شنو غادي نديرو؟ اللوز. نديرو الارقاع واللوز. السنيده اختي، السنيده صافي على حساب المتابعة ديالي. قالت لك ها الفقاس. شكون جبت هاد الفقاس هذا؟ ما عرفتش اخويا، لقيته في الدار، لقيته مشوط. فيه لا كا وكا ولا فيه شي طريفات اللوز. علاش تعاير هاد؟ واخا مشوط، ولكن ها واش هادو ماشي طريفات اللوز؟ مالك هذاك كاوكاو، هذاك كاوكاو هذا ما فيهش غرام د اللوز. ها كاوكاو. المهم مشوط. المهم فقراء. الفقاس الفقراء. المهم ما علينا شيء. علاش ما ديروش مشروع؟ ان شاء الله يا ربي يجيب الله راس المال ونديرو مشروع. باهجه قال المهم راه شوفي والله ما نساك في هذاك القالب ديال السكر، قلتي القالب على حسابك على حسابك. ديري كارطونه باش نخطبوا به. كرتونة باش بغيتي تخطب؟ باش نخطبوا. صافي صافي. المهم قايل لي الكرتونه ديال القلب على حسابي يمشيو يخطبوا لك، تهناو منك. ايوا قلت لكم المشاهدين ان شاء الله دابا جمعنا المقادير. القرقاع شكون اللي يجيب القرقاع؟ انت راه غير علاش انا قلت لك جيب الطحين قال لك جيبي الكركاع. ايوا نيت شحال داير الكركاع الكيلو دابا؟ شحال داير الطحين ديال الكيلو؟ انت مطوره كتقلبي على السهلة. شحال داير الطحين البورس الكيلو؟ بورس رطب. شحال داير البورس رطب الكيلو؟ قال له بغيت نتزوج عاونوني. واحد قال لي انا نعاونك بالخبز. شوفوا شحال داير الطحين الكيلو المشاهدين. 4 دراهم الداير. شحال داير الطحين الكيلو؟ الحلوة داير 5 دراهم. ها 4 دراهم الفرصة عادي. 4 دراهم الحلوة داير 5 دراهم. ايوا صافي 10 دراهم الله يخلف عليك بركة. 10 دراهم 7 دراهم و 12 درهم، هذاك 12 درهم 2 كيلو فايته لديك الشيء بغا. نديرو كيلو نديرو غير غريبة، نديرو غريبة، نديرو غير غريبة. ايوا غريبة ما فيهاش المقادير بزاف. ايوا ديال الفقراء. نديرو غريبة الفقراء. ايوا غريبة ديال الفقراء. نديرو شي غريبة الفقراء ومن الفوق نديرو لها سكر glacé. ونديرو هذاك اللي كيعجبني. شنو؟ ماشي هذاك اللي كيعجبني هذاك. نديرو الكاطون تاع الكوك، هذاك الرطبة بوينزا. بوينزا تنقولو. نديرو بوينزا. واحد السمية اخرى شنو تيقول ليه؟ قال لك spécial 5 دراهم والعادي 4 دراهم على الطحين. ايوا داكشي اللي قلت. ايوا 2 كيلو 10 دراهم بركة عليا ساهمت انا. ايوا المساهمة فيها كيلو ديال الكركاع ما رحناش في الخير. كاس الزيت. كاس الزيت. اها. كاس السنيده. كاس السنيده. الزبدة. الزبدة شحال ديال الزبدة؟ باش بغيتي تخدمي مانغارينا ولا غارينا؟ نديرو حنا بحال المخاسر نجيبوها 100 ريال. 100 ريال رابعه. رابعه نقولوا المخسور عيش. المخسور عندهم ريال كيجيبها 500 ريال في يديه. حنا مازال تمشي نجيبو كيلو. كلها كيمشي على قد جيبو. هو عنده مليار مشى يجيب 5 دراهم. مليار؟ عنده مليار. عنده مليار و800 مليون تيجيب واحد. اقسم بالله قال كذبني قال لي ما عنده. ويا مليار صح. سيري الله يدك شمن مليار. شنو هي مليار؟ بقات تستفي من هنا حتى لل rond-point. اسمعوا المشاهدين مسخوه. قلت لهم راه عنده مليار وما تيقنيش. دابا هو راه برا اليوتيوب ما فاهمش شنو كاين. ولا مليار ما تكونش عنده مليار. واش انت هبيل؟ ياك ما دايرش شي شوية. هذا راه شي شوية مسوطي، هذا راه شي شوية مسوطي. والله الا لا بصح انت راه تنهضر معاك نيشان. مليار بقى وراه قالتها، وراه تخرجي من الحاجة. وراه قالتها المحاميه اللي دارت له، اللي حطات له ال compte ديالو، حطاتو له باش يحيدوا له النفقة. قالك مليار و800 مليون قالتها المحاميه. 800 مليون. هاب الا عنده مليار وتيشري 5 دراهم ديال الزبدة وتيجي تيفرنس وتيشاركها مع المشاهدين. نوضو حنا نجيبو راه هذوك هما اللي كيديروا الفلوس اللي كيشريو 5 دراهم ديال الزبدة. بحالنا حنا هما اللي كيشبع كرشونه ما غاديش يدير الفلوس. حنا لا الحمد لله غير كنضحكوا المتاعي. غيتا تنقول لها سيري جيبي الزبدة تمشي تجيب البلدية كيلو اقسم بالله. غيتا ما عندهاش مع المصروف. غيتا ما تتعرفش الاقتصاد، تعطيك الجدار في النظر نيشان. كان غير دقدق. ايوا واش دير مسكين؟ داك ديرو بسطيلات صغار ديال الحوت. هو ما بغاش يتيق. قلت له راه عنده مليار 800 مليون ما بغاش يتيق. شهيت انايا. عرفتي شهيت؟ شهيت الحوت نمشي للألف. راه الصوت كيسمع. راه الصوت كيسمع. صاحبو. يلا المشاهدين ديالنا حتى لهنا نقول لكم السلام عليكم ولا لا يخطيكم. تلاقاو عند خويا زقزوق نمشيو نشطو معاه شي شوية ونضحكوا معاه شي شوية تا هو في ال live ديالو. بارك الله فيكم، شكرا بزاف والله يخلف عليكم الناس د ال super chat ولا يخطيكم. و bye bye ونتلاقاو شي ساعة اخرى. بسلامه المشاهدين، bye bye. ربي اللي.